مرحبا guys، كيفكم؟ اليوم بدي اخذكم على متحف، متحف الحيوانات. حنشوف فيل وزرافة، قال هاي الحيوانات محنطة. إيه. فهلا رح نروح ونشوفهم، okay؟ طيب. يلا تعي ورجيهم ميرلا. تعالوا. ورجيهم ميرلا. شوفوا الفيل. هلا بس ساكت ولا شو؟ ايه ساكت. يا طلعي لفوق نشوف شو في كمان. يي ميرلا شوفي هذا الحوت فوقك، wow ما اكبره. هلا بنصور لهم اياه من فوق، okay؟ هي الحوت شوفوا ما اكبره. وقفي ميرلا ورجيهم اياه. مبسوط. شوفي ميرلا هدول العصافير ما احلاهم، هدول بيشبهوا يلي كان بابا بده يجيب لك اياه، كنا بدنا نجيب لها لميرلا واحد مثل هذا هيك صغير، بس كان غير لون، هيك كان لونه ابيض وازرق، تذكرتيه ميرلا؟ ميرلا تعي شوفي الببغاء. المسي لشوف، جربي المسي الريش تبعه، كيف حسيتي؟ تعي انا جرب. ولي؟ لا تعي ورجيهم هذا الديناصور، ورجيهم اياه. كبير، شوف ما اكبره ميرلا. هيك كان. هاي هون هيك كل شي بكون بالبحر، القشنيات وهي الحجار وما بعرف شو هي. تعي ميرلا هون شوفي هدول كلهم محتفظين فيهم. هاي ميرلا كيف؟ هاي السمكة. شوفي هذا ما أكبره ميرلا. ذكرتينا كنا صغيرة كنا ناكل منه بس كان شوي. بس ما كان عنده هيك. نعم. هي هون المحل ما بتعيش النحلة، خلية النحل، بيعملوا عسل، حاطين عسل جنبه كمان. شفتي النحلات ميرلا؟ شفتي هون بيت النحلة. حاضر رح تشوفي شي كتير كبير. تعي يلا، واحد اثنين ثلاثة. ليكي شوفي، wow ما اكبرهم. أول شي رح ورجيكي هون، بعدين نطلع لفوق. هلا هذا الدلفين، وهون الهيكل العظمي تبع الدلفين، شفتي كيف؟ هذا الهيكل العظمي تبعه. يا ويلي هدول ما اكبرهم ما شاء الله، يعني مو متخيلين الحجم كتير، مو مثل التصوير، يعني مو مثل الحقيقة. ميرلا تعالي نطلع لفوق مشان نورجيهم الحوت ما اكبره. شوفي من فوق بيبينوا اكثر هلا قديش حجمه. هلا هيك صار واضح، يا ويلي ما اكبره ما شاء الله. شايفه ميرلا ما اكبره؟ ليكي بياكل قبيلة بحالها. تعي تعي نشوفه ميرلا، هذا الهيكل العظمي تبعه اظن. ايه هيك، لا هذا الحوت الكبير، شايفه ما اكبره هذا الحوت؟ ليكي شو طويل. هلا في هذا يمكن ابنه للحوت ميرلا. هذا يعني حوت بس اصغر منه. شفتي؟ ما عم يبكي لا. هي كل انواع الطيور هون. هي الديك، شفتي ميرلا الديك والدجاجة؟ ليك هذا الحيوان شو اسمه ها؟ تعال سام. هذا بوفالو. wow شوفي هون ميرلا الفيل ما اكبره. بابا تعال شوف الفيل. سام سام شوف الاسد. بتحسوا رح يعضكم. هي شو هاي مثل القطة؟ هي قطة برية. شوف سام. تعالي شوفي هذا ورجيهم اياه. هي الجمل ميرلا. ورجيهم الدب، شوفي الدب، قربي ورجيهم اياه. ليكو تعي شوفي، في هون اثنين، واحد ابيض وهذا الثاني. ميرلا وهي النمر. هي الاب والام والولاد. وين الاب؟ هذا الاب ميرلا الكبير هذا، شفتي؟ وهي الام وهي الاولاد. لك الاولاد شو صغار، شفتيها؟ انا بدي اخذهم. وهي كمان لك اولادها، شفتي اولادها ليكي هدول صغار. هذا شو هذا؟ نمر. هذا كبير. ميرلا تعالي نروح نشوف الزرافة، تعالي ورجيهم الزرافة. هي الزرافة. هاي عظمة غزال. زرافة. هي هي الهيكل العظمي تبع الزرافة. شوف شوف، فرج علي، فرج علي. هاي أكبر من عظمة. هاي صغيرة مثل الوحش. شوفي ميرلا هدول، تعي ميرلا شوفي هدول. وين ال baby؟ كثير صغير، وينه؟ ليكو كثير صغير. وينه؟ وينه الصغير؟ شيء أكيد. هي أصغر واحد. يا هذا موديل غريب، أول مرة بشوفه. دنبش طويل. يلا ميرلا. ليك هاي شلون ماسكة بتمها. وهي الثانية كمان ماسكة بتمها. شو ميرلا مبسوطة بالقطار؟ شو سام؟ حلو القطار؟ راكبين بالقطار. X, Y, and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T. وهيك وصلنا نهاية الفيديو. لا تنسوا like و share و subscribe و bye. بو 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 بو. يلا اطفي.